السلام عليكم، أزول فلاون، الحمد لله راكم كاع بخير. شفتوا ولا لا؟ تقول رانا في سويسرا، على بالكم on se croirait en Suisse et on est dans la région d'Azazga. Voilà, c'est magnifique, très joli. البلاد بلاد زيت زيتون والعسل. Voilà, c'est très joli. الحمد لله، ça fait plaisir. نكونوا Azazga dans 20 minutes à peu près ان شاء الله. حنا رانا واحد ال village يسموه هدو. Voilà, village هدو. Et on va vous montrer واحد الحانوت يدير العسل الحر. وعلى بالكم انا ديما نهضر بلا mégaphone، ce qui fait que القرجومه تاعي راحت. Regardez la propreté, regardez. لا أزول فلاون، صحيت les hommes يا علينا شويه شويه. واه les hommes ما ترقاز، واه les hommes. Voilà, شوفوا بعينيكم. Regardez-moi, ça fait plaisir, la nature, les produits naturels. شوفوا بعينيكم. Voilà, miel forêt noire, miel montagne. هذاك سموه miel fort. On va voir la différence, ما نعرفهمش كاع. Miel لوبينا، miel montagne, forêt noire. Voilà, comme تشوفوا بعينيكم. وكاين bien sûr زيت زيتون. Donc ça c'est réputé, huile vierge naturelle. Et شوفوا la présentation كي دايره، ما شاء الله. شوفوا la présentation يا الشعب الجزائري، شوفوا. Ça fait plaisir, شوفوا حاجه bien présentée. Voilà. أزول فلاك. السلام عليكم. السلام. كي دايره؟ Ça va بخير؟ بس. الحمد لله، ça fait plaisir d'être ici. Donc الدشره يسموها هدو، c'est bien ça؟ هندو. واو، شنو l'historique تاعها هذه هنايا البلاصه هذه؟ Historique تاعها تموت الثورة، تموت. بلاد الشهداء. بلاد الشهداء. الله يرحمهم les hommes. و donc بلاد ثاني تاع العسل، si j'ai bien compris. C'est le العسل، donc c'est le miel de montagne، العسل تاع الجبال ولا كيف؟ فهمنا شويه. الجبل تاع la montagne، كاين تاع la tout. هذيك donc هادو كاع c'est les produits naturels تاع المنطقه هنايا هادو. اه. و par exemple انا ديما عندي مشكل تاع القرجومه هنايا، parce que كي شويه نعيط نزقي شويه. لازم. Voilà، واش من العسل اللي يليق؟ عسل كيما كاليتوس، كيما ال thym. Le thym ولا l'eucalyptus؟ الزعتر par exemple، كاين زعتر مليح la gorge. وين هو اللي مليح؟ وين هو اللي مليح؟ l'eucalyptus ولا le thym؟ هذا c'est le fort، هذا par exemple c'est le thym. هذا اللي مليح على القرجومه اللي واحد بعضهم عنده. كاليتوس والاخر. Quelle différence entre l'eucalyptus وهذا؟ واش Presque c'est la même chose presque. C'est quoi la différence, même si elle est petite؟ Non، فيهم كبار وصغار كيف كيف. Normal. Ça ne veut pas dire petite ولا grande. Non. La différence في الاخر في ال produit. في ال produit. Voilà. C'est des produits naturels. Bien sûr. ماهيش مخلط مع les produits chinois ولا؟ انا ما كاش chinois، chinois ما كاش. ما كاش chinois هنايا. ما كاش. وهذا pardon نشربوه يعني حامي بارد بالليمون بلا ليمون؟ هذا كي ناكلو هذا العسل هذا. العسل. واه، est-ce que نخلطوه مع الليمون ولا بلا ليمون؟ ولا naturel كيما هاك؟ تقدر تشربه مع القارص. القارص. القارص citron، bien sûr avec le citron. بالليمون. Vous pouvez le prendre naturel وحده وحده. D'accord. بالماء. بالماء ثاني؟ بالماء. بالماء بارد ولا حامي؟ بالماء، c'est une nouvelle découverte. Au miel, regardez-le là-bas. Ah là. Donc au miel. Boire à jeun améliore votre santé. Le boire à jeun améliore votre santé. يعني واحد donc يشرب العسل قبل ما يفطر، donc مع الصباح. صباح. صباح. À jeun. À réduire les niveaux de cholestérol. Alors ça fait plaisir. Voilà. اليوم نديرو السياسة، نهضروا على les produits naturels de la région. Voilà, politique ouais. Exactement, voilà, ça fait plaisir. Politique صح. Politique. Ah, c'est bon, la politique, Kabylie هي la reine de la politique. Donc voilà, donc il y a plusieurs donc هادو كاع هادو هذا الزي هذا كاع من la région، من المنطقة هنايا. كاين ماشي تاع la région، كيما هذه par exemple، هذه ماشي تاع la région. ال jujubier. هذا من جهة. C'est ال jujubier، هذا من جلفه. جلفة. Du côté de جلفه، كاين جلفه كاين. حاسي ميدانية ان شاء الله تطلع. شغل les portes du désert هذا. Voilà. كاين قالت لك eucalyptus c'est bien pour la gorge, la grippe. Très bien. Par exemple هذا احسن شحال من خطره في النهار؟ خطره، زوج، ثلاثه؟ Généralement une fois par jour. C'est tout, hein. Ah bien sûr. Faut pas abuser. مع الصباح. Toi, bu, pas bon. تاكل تاكل تاكل. الصباح. Donc خطره في النهار، الصباح قبل القهوه. Voilà. Moyen. ولا كي ترقد، كي تروح ترقد. كي ترقد ثاني. Voilà. كي تكون مريضة، surtout تاكل plus. Très bien. Eh ben معليش نقول كيفاش؟ واش انت كي تجيب دواء عند pharmacien تاكلو كاع على خطره؟ لا لا، صح، خطره برك، خطره ولا زوج ولا ثلاثه. الشيخ رشيد، كاين les toux نديروه على la grippe. La grippe. Au lieu نشربوا دواوين. D'accord, très bien. Efficace على الصدر. Ok, très bien. الصدر حنا traditionnel تاعنا. Très bien. وانت كي راك تبيع كيما هاك ولا في انترنت ولا ما عندك؟ تقولوش يخرج 4 مليون، تحسبها 4 مليون ويخرج في الشهر. لا لا لا، نحاول. ميزيريا راه. لا لا، c'est-à-dire est-ce que راك تبيع هكاك الناس يفوتوا عليك ولا في الانترنت؟ بيعوا في les في les foires. بيعوا في les foires. وما تبيعش في الانترنت؟ لا. Non. ما ديرش livraison. D'accord, اللي بايع هكاك pour développer le في les commerce foires, local. Non. إيه، mais Voilà. كاين مخلطه راشد ما نعرفوش، بس تدير la confiance قليله، بس ترى تصيبها في 80,000، mais هو السكر بالك وحدها. Généralement, travail avec نجي لهذا تصيبها confiance. كيما هاك officiellement، باينه باللي d'origine. اه، c'est d'origine. فهمت؟ الحمد mais في لله. الطريق تصيبها بالك غير السكر. فهمتك، مخلطه، يعني pas confiance. Donc حنايا on est là pour développer le tourisme local. رانا باغيين باللي اي واحد يبقى في بلادو ويكون عنده les produits يبيعهم وهكا يكون، voilà, le produit du terroir, exactement, du terroir, les produits du terroir. Voilà, ben je vais vous prendre de l'eucalyptus, s'il vous plaît. من فضلك. Ah bah oui, là, sinon خرجوا ما شكون يداويها. ياه. Voilà, راكم تشوفوا ولا لا؟ الصباح رشيد بزاف. Voilà, on va commencer. Voilà, بسم الله. Let's go. Voilà, Douga, Douga. Nous, on est là pour développer le commerce local. كيفاش تاع l'opération نديروه Oui. باش ما تبانش l'opération هذه. Oui. كيف كيف؟ كيف كيف، par exemple كي دير l'opération. واحد يدير عملية؟ عمليه جراحيه. واه. نديروها فوق هذيك العمليه باش ما تبانش cicatrice هذه. هذه كيف كيف؟ ايه، نديروها. هذا l'eucalyptus. كاع الاحسن. كاع الأحسن، لا؟ Mais لازم يكون حار. لازم ما يكون. نديروه في Voilà, ها شوفوا بعينيكم، voilà, en direct. باش ما تبعدش الاخرين. Voilà. الحسن حر. Voilà. باش ما تبعدش les cicatrices نديروها. فهمتك، على الجرح هذاك. على الجرح. Très bien, voilà, comme tu le fais, c'est bien organisé, ما شاء الله, c'est propre, c'est magnifique, ça fait plaisir. الله يحفظك. Voilà, vous voyez؟ بارك الله فيك. الله يحفظك. كم ان شاء الله. الله يسلمك وبالنجاح. J'espère que votre commerce va bien se développer ان شاء الله. Voilà. تربيت. شفتوا les hommes ولا لا؟ الله يحفظك، السلام عليكم. Et à très bientôt ان شاء الله. صحيح. Voilà. الله يسلمك. Voilà, شوفوا بعينيكم. وكيسموه هذا المكان كيسموه؟ Donc رانا فيه هدو. هادو. هدو وين البلاصه هذه؟ البلاصه هذه اعرقاف. اعرقاف، voilà، اعرقاف mais ها واحد. C'est un village, c'est le village de Hindou. شوف شا قالت واحدة، شوف شا قالت. قالت لك: j'aimerais bien acheter le vrai miel de mon Algérie إن شاء الله. شفت؟ ان شاء الله. Voilà, هذا هو l'objectif. Voilà. Voilà, un trésor d'Algérie. Voilà, الناس ils veulent quelque chose d'authentique, quelque chose de naturel. الله يحفظك وبالنجاح ان شاء الله. Très bientôt. Merci beaucoup. Voilà, عايشك. ها شوفوا بعينيكم la présentation dès qu'on entre. Et ici, avec la décoration kabyle, comme vous pouvez voir. Voilà, ça fait plaisir. Voilà, comme تشوفوا, il valorise la nature فاني. C'est quelque chose, حاجة اللي تفرح. Voilà, ville دشرة هدو في دائرة أزازكا وأزازكا. Les hommes على بالكم هما اللي وقفوا معايا le 23 فيفري كيما حبسونا la BRI بين تيزي وزو وازازكا، وجاو les jeunes امام ال commissariat باش يخرجونا. يعطيكم الصحه يا ولاد ازازكا، نتوما les hommes. Voilà, je tiens à remercier donc la jeunesse d'Azazga qui a fait le maximum باش يخرجونا بال commissariat في ازازكا واقبوا فاني. يعطيهم الصحه، صحيتو، الله يحفظكم. Voilà, donc on arrive dans Azazga dans un quart d'heure, إن شاء الله. Donc أمام البلدية إن شاء الله. Voilà, يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. تي كلمة سي جمال. السلام عليكم. اليوم رانا في تيزي وزو، في الجزائر العميقة، في بلدية العزازقة. ان شاء الله نجوزوا نهار شباب مع خاوتنا. وكنا اليوم عند خونا، دينا شرينا العسل. Ça fait plaisir. منتوج بلادي. Bien sûr. منتوج بلادي. Voilà, محلي. محلي، local. يعطيك الصحة. Donc سي جمال هو المسؤول الجهوي donc في الغرب، ورانا ندوروا في الجزائر complet ونروحوا للصحراء في رمضان، الناس تبقى في Alger ان شاء الله. حنا نروحوا نشوفوا خوتنا جزائريين في الجنوب حتى لتمنراست، نديروا اليزي، عين اميناس، ورقله، الواد، بيسكرا، كاع نضربوهم كاع. Donc عين صالح، مليعه، غردايه، لغواط، افلو، تيرت، جلفه، كاع نضربوهم ان شاء الله، دوكا دوكا، حبه حبه. Voilà, ça fait plaisir. السلام عليكم. عليكم السلام، راكم دايرين les hommes؟ ازول فلاك، كي bien؟ خير، الحمد لله. صحة يا رشيد. يعطيك الصحة، ازول فلاك، الله يسلمك. واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله، والله très très bien، et vous؟ Ça va. والله الحمد لله، الله يهديك خويا. الحمد لله. Ça fait plaisir، رانا هنايا، on respire bien ici، الحمد لله. شاف والله في العزاز جاو. تيجو non، تيزي وزو c'est cuvette، بصح استقبال ما شاء الله. الله يحفظ la jeunesse، الشبيبة تاع تيزي وزو. ما استقبلناكش في الخطرة اللي فاتت. Toujours toujours، شوف، انا jamais jamais صرالي مشكل في تيزي وزو او بجاية او بومرداس او بويره، tout va bien. La confiance اللي عطيناها لك. Oui. كيما قلت، حبار رصاص لهنا، انا الاول. C'est bon، شوف، bien sûr انا نعطيك l'autorisation، شوف. قسما انا نخاف غير الحبس. وما لا الحبس، ما تشوف، تخاف من ربي سبحانه برك، هذا ما كان. شوف، لو كان نشوفوا بلي نخلع. C'est seul في حياتي تطلع ال confiance. الله يحفظك. في حياتي. C'est gentil، ça fait plaisir. فهمت لي كيف؟ Ça fait plaisir. C'est-à-dire ça fait plaisir كي قلت اذا ما خدمتش بلاد. Bien sûr، bien sûr، هذه الهضرة تاع الصح. انا اللي نجي عندي. نستعرب بك. والله العظيم. شوف H24 خويا، بصح لو كان نخدم البلاد لازم تعاونوني باش نسقموا البلاد. الراجل هذا ما Voilà، الله يحفظك خويا، ça fait plaisir. اللي يخدم la jeunesse. Bien sûr، voilà. اهلا، ازول فلا، كي دايرة؟ Ça va، بخير؟ الحمد لله، يعطيك الصحة، كي دايرة؟ بخير؟ ازول فلا، كي دايرة؟ كيف اللي ضيق؟ Bien، الحمد لله، الله يهديك، والله très très bien، الحمد لله، وانتوما؟ رحمة ربي كي رانا هنا في هادو في ازازكا، ça fait plaisir. الحمد لله. الله الحمد، صحيتو. Si vous en voulez un mot. Ça fait plaisir. Ça fait plaisir. والله, ça fait plaisir. Voilà. Je suis très content d'être ici en Kabylie avec un accueil chaleureux. Bon, premièrement, je vous adresse en kabyle ou bien. Comme vous voulez. Bon, c'est ma langue maternelle. Mais bien sûr. شوف، اللغة رسمية، أهضر على روحك. Bon, il faut que je la respecte. Bien sûr, c'est normal. تمزوارث كدني العسلامة ينك. يسلمك. عيني تخدم ذاك الحاجة العالية. Malgré تصوت شحال تيكال. صح. ضراو الحرامي كيوثن، ضراو ال pouvoir. داروا نسعى تيذت دي ثمورثاكيا، mais كيشوف غا كيديني غاساكيا تغليظ ديال بالي وبلي لا قدر هضر تيزي وزو، puisque تعدار دي سطيف، تعدار دي تلمسه، تعدار دي مستغانم. الحمد لله. اساكا قلاك دي تيزي وزو. فاني تيزي وزو، الحمد لله. تيزي وزو وما تكمل غاكا كاع تفغ دار صفون، donc ما تروح دار صفون، تمورت ترجعو، تمورتي فنانون، تمورت كوك كي تستقبلون سوين العاليه. Bon courage. Merci beaucoup. Bonne continuation. Vive l'Algérie. يعطيك الصحة. Très bien, ça fait plaisir. بارك الله فيك. Merci beaucoup. يعطيك الصحة. هيا كلمة شابة الحاج. اسلم ماشي رشيد. الله يسلمك. والله غير توحشناك. الله يسلمك. بزاف، toute la Kabylie يحبوك. Merci beaucoup. Aussi je vous aime. On vous aime. Et je vous aime aussi. والله غير مرحبا بك ان شاء الله. الله يسلمك الحاج. ابي ان شاء الله كل جميع. وين تحب ان شاء الله. نلحقوا كاع اليد في اليد ان شاء الله. انا les vrais Kabyles j'aime beaucoup. شوف ال confiance، شوابين حتى شوابين راه. Les anciens، parce que les anciens، voilà، كرهوا كرهوا ولدينا ولدي. خلينا الله. صحيت، عز في الاول. يحبوك يا رشيد. لا، الحمد لله، لا فاني نحبكم في الله في الله، ça fait plaisir والله. عليكم السلام، عز فلاك. Merci beaucoup, c'est gentil, merci. والله الله يحفظك. Merci, c'est très gentil. Là, on va aller à Azazga, إن شاء الله. Donc, مرحبا بكم. On va faire un petit débat ouvert, إن شاء الله. Très, très bien. والله مرحبا بكم، ça fait plaisir. يعطيك الصحة، راك تحسن غشي ديالي الله بيدي عزوكول. إن شاء الله. صافي نروح ندوك ما تبغيض المستبع. Avec plaisir, avec plaisir. والله avec plaisir. هيا بسم الله، لا سيستنى. هيا merci beaucoup. شوفوا les hommes، شوفوا les artistes يا خو. هيا بسم الله. الحاج يعطيك الصحة. Eh ben bien، بسم الله، avec plaisir. Allez، avec plaisir. هيا بسم الله. اروح رشيد رشيد، شوف السيد. Bien sûr, allons-y. Voilà, la place de la mairie. صحيتو. Allez, à tout de suite. صحيتو. الزول في الاول، صحيت، bien. الحمد لله. صحيت. ازول فلا، كي راكم؟ ازول، ça va bien؟ Très très bien، الحمد لله، كي رانا في ازازكا في الدشره تاع هدو، يعطيكم الصحه. Merci, c'est gentil. هاد نبدي ليه هذه. هيا بسم الله، هيا بسم الله، صحيت. Voilà، راكم تشوفوا naturel، رانا مع خونا لطفي، سي لطفي. السلامة. الزول فلاك. الزول. بخير. السلام عليكم. لاباس؟ الحمد لله وانتم؟ ça va الحمد لله. مع ça fait السي فريد ببويره، الله يحفظه. Oui، تحية الناس ديس. والله غير ça fait plaisir السي رشيد كي نشوف بلادي هكذا، vraiment شوف هذوك الجبال، شوف الناس، الله يبارك. بارك فيك. عباك نفرح نفرح، ça fait plaisir. والله ان شاء الله نكون فيها ربي. عباك انا toujours ناس اخدو ديما، ناس اخدو تزمرت او زلاقن ديما. شوف لا لا، نقول لك انا هذوما الناس، هذوما ثلاثة toujours يعطوني حقيقة، كل عام كل عام يعطوني حقيقة. زيت زيتون نستعرف بيكم les hommes والناس عزازكا. حاجة اللي قاصدين انا ناس عزازكا كي ما خلاوش توصل عندهم، يبقى خرجوا manifestaw وراحوا حتى ال commissariat باش يخرجوا. وفي اغبو ايضا jamais ما خرجوا على جال عوسة سياسيه، وخرجوا في اغبو على الساعة تاع المغرب، قبل المغرب، كي شافوا بلي ما لحقش الاغبو غاطوا من حيث ما. رانا جايين لكم ان شاء الله. ان شاء الله 11. باذن الله الى حب ربي ان شاء الله. يعطيكم الصحه. وانا دور plaisir تاعي سي رشيد. هاي علاش الناس تروحوا la Suisse وتروحوا la Belgique وتروحوا اللهم الله يبارك، روح تيزي وزو البنات قبايل، تروحوا حتى دور كاع تلقاو هكذا، الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله، ça fait plaisir. شوف الدار هذيك، الله يبارك، شوف مخدومة بالحطب. كنت في امريكا. بارك فيك. شوف كي كنت في امريكا. اي والله صح. شوف. والله c'est la vérité. شوف معليش تطلع gauche، معليش تشوفوا rapide. Voilà، ضحكوا عليا كي قلت لهم بلي 80% خويا ça fait plaisir. السكنة في الماريكان بالحطب، قالوا لي كيفاه تنحرق؟ يا ودي ما تنحرقش يا جماعه. Non. هذا rapide، نشوفوها rapide. نطلعوا. ولا حنا بزاف. حبس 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 هنا. نديرو à pied، voilà. حبس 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 حبس، هكا كندورو بالشوب نشوفوها rapide. اروح يا voilà، ضحكتوا عليا كي قلت لكم بلي لازم نديروا الحطب في البلاد، الديار بالحطب. شوفوا يا جماعه، شوفوا، voilà، ça fait plaisir تشوفوا في البلاد دار مخدومة بالحطب. غير كابيلي دشرة هدو في ازازكا à gauche بالباربا، بصح القدام راكم تشوفوا بالحطب، ça fait plaisir. Voilà, bon, on respecte, hein, bien sûr, donc on va rester à distance. Voilà, ça fait plaisir ولا لا؟ Voilà, تقول ما راناش في البلاد، et pourtant on est en Algérie. Voilà، هذه حاجة تفرح يا جماعه. لازم نبدلوا العقلية تاعنا، على بالكم ماشي باربا ciment، لازم تشوفوا واش راهم يديروا في البلاد، في البلدان الاخرين. على بالكم باللي في الامريكان وفي كندا 80% مسكاني مخدومين بالحطب en bois. C'est moins cher, c'est écologique et ça correspond à l'environnement. فهمتوني ولا لا؟ هيا هيا نروحوا عزازك، هيا هيا تروح الاول نتبعوك الحاج. يقول له اروح العزاز. هو بجاير بابي. رانا رايحين للسبت ان شاء الله، بالجايه ان شاء الله. واحد لك من الجزائر هذا صاحبنا. راني رايح الجزائر، شوف الجزائر ان شاء الله الحد، قولوا الحد ان شاء الله. لا لا، حبي يهضر معك. راني جاي الحد Alger ان شاء الله. والله غير يحبك هذا supporter تاعك ديما، نحبوك la Kabylie كاع تحبك. C'est gentil، ça fait plaisir. هذوك. Voilà, دوكا دوكا، فهمتوني يا جماعة؟ 80% des constructions aux États-Unis au Canada sont faites en bois يا جماعة. En bois. راكم تشوفوا la connexion تمشي مليح هنايا في هادو هنايا. هندو سي الداريه، هذا واش اسمه تشرفت. تشرف هنايا. وهادو الجهة الاخرى. هندو l'autre côté، c'est un grand village. الله يبارك الله يبارك. هذا يتبعوك بزاف. Parce que شفت la plaque هنايا، هادو هنايا، ça fait plaisir. امو. Voilà. او رشيد معاك ها. دوكا دوكا مع الحاج هنايا. اجوزوا لك ها. اوليك رشيد صح. صحيت الله يحفظك. الله. السلام عليكم بازل الفلا، كي راك داير؟ Ça va بخير، كي راك داير اليوم؟ باب الواد ولا لا؟ Place du 1er mai. Place du 1er، place du 1er mai، ما شاء الله استقبال ما شاء الله. الله يسلمك. شوف الحد ان شاء الله نكونوا في Alger لك تبع ربي. الله يحفظك الله يحفظك. الله يحفظك. بارك الله فيكم وسلم على كاع العائلة ان شاء الله. عندك خدمة بزاف. يعطيك الصحة، يفوتك الحاج، et bon courage. صحيت اي بس. Voilà، donc دوكا دوكا، على بالكم باللي il faut respecter tout le monde. على بالكم هذا البلاد ال défaut تاع السياسيين تاعنا يتكبروا، راهم دايرين رواحهم حاجة كبيرة هما والو. على بالكم هذا الوالدة ربي يرحمها باللي كنا صغار كانت تقول لنا حنا رانا كاع ولاد 9 شهور، حتى واحد ما يتكبر على خوه ولا على اختو. Voilà. صحيت les hommes. الله يحفظك. Merci la jeunesse. معانا كل الجميع ان شاء الله. امين. Voilà، لازم واحد ما يتكبرش. وعلى بالكم باللي في البلاد مولفين هادو السياسيين ما على بالهمش كاع بالشعب. C'est vrai بلي 2013 نتوما ماكمش موالفين تشوفوا سياسيين متواضعين، c'est pas compliqué، ما يكذبوش عليكم، فهمتوني ولا لا؟ Mais il faut changer la mentalité politique en Algérie، باه يعني الشعب يشوف باللي لازم السياسي لازم يكون في الوسط الشعب، ماشي قاعد لي في البيرو في Alger ولا في فنادق. ولاتيين بالسرقه، هما السرقه رشيد، ما عندهمش الوقت باش يخرجوا يشوفوا الشعب، يشوفوا البلاد، يشوفوا وسخص. لاتيين بالسرقه، les virements، les comptes تاعهم، فهم كيف؟ هذه على هذيك ما عندهمش الوقت، تسمى التو غير بالسرقه. C'est ça qui est dommage. هذه هي، ما عندهمش الوقت باش يشوفوا البلاد. يعطيك الصحة سي فريد. Donc voilà, donc on sera dans 10 minutes à Azazga, donc امام البلدية ازازكا. Voilà، ومن بعد ان شاء الله غدوه ل 11 اقبو، 5 جيجل، parce que هذه خطره كيحبسونا في الطريق ما بغاوش. كان عندنا البرنامج تاع نروحو جيجل، alors كي داروا لي تحت اقامه جبريه pendant 40 يوم، donc نخلفها وكاع البلايص اللي ما نروحش ليهم واللي قلت لكم اللي درتهم في البرنامج لازم نروح ليهم. والسبت ان شاء الله bien sûr pour le printemps berbère à 11 ان شاء الله امام دار الثقافه في بجايه، 1:30 في ابيزور، 4 صدوق، و6:30 تاسمالت. Donc à tout de suite à ازازكا. بارك الله فيكم وتحيه الجزائر.